السلام عليكم. غنوريكم طريقه جد جد مهمة باش تعرف واش الهاتف ديالك مراقب من طرف بعض الاشخاص، حتى الامن، لان ما عادش الحق اي واحد يدخل الهاتف ديالك ولا يراقب الهاتف ديالك، لانها كتسمى une vie privée ديالك. طريقه جد سهلة هو انك كدايلي هذا الرقم، كتمشي الهاتف وكدير star dièse 21 dièse، كدير l'appel. ملي كدير l'appel كيخرج لك هنا، خاص يبان لك call forwarding. شي call forwarding يعني transfert appel، transfert d'appel unconditionally، voice not forward، data not forward، هادو كلهم sont pas transférés. Fax، SMS، اي حاجة هنا n'est pas transférée، يعني هاد الهاتف غير مراقب وغير متحكم به عن بعد، يعني clair ما كاينش مشكل. دير هاد الطريقة اخي اختي باش تعرف واش مراقب الهاتف ديالك، لان كندخلوا بزاف ديال les sites وبزاف ديال هادي، كاين des logiciels اللي كتقدر télécharger ما عارف عليهم حتى شي حاجه، وهذا هي احسن طريقه اللي كتبين لك ان الهاتف ديالك غير مراقب. السلام عليكم، اشتركوا معنا في القناه، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.